إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم، شو اخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. موضوع حلقتنا لهذا اليوم هو تحدي المشتركين. التحدي يقول تاخذ بس مسدس، ما تاخذ اي سلاح، بس مسدس، وتنهي ال game باخر 10، يعني تبقون اخر 10 بال top. خلينا نشوف شلون راح ننهي هذا التحدي. يلا نبدي. وصلنا لنهاية الحلقة. لا تنسون ال like وال subscribe، واذا كانت عندكم تحديات ثانية تقدرون تكتبوا لي بالتعليقات، والتعليق اللي ياخذ او التحدي اللي ياخذ اكثر عدد لايكات هو راح نسويه. الى اللقاء.